الحمد لله رب العالمين. طبعا اليوم انطلاق اول رحلة عمرة لمؤسسة هيليا من دوار الموت من نص حلب. يلا يعني شعورك اول مرة رايح لبيت الله؟ الله يطعمنا والله الله يطعمنا. يعني عم تستنى على الشمس هيك بس بالبيت. اي والله، الله يكون خاطرك. السنة طلعنا على الباص، بدو الشباب ينقروا عمرة وما عمرة. احلى شباب، تصلوا بالسلامة. يعني انا برايي انه الله اختاركم انتم تطلعوا تزوروا بيته، فهي شغلة ما بتجي بيد الله يطعمك الواحد. انت كمان. الله يطعم كل مشتهي يا رب، وتصلوا بالسلامة ان شاء الله. بدنا نوصيكم بالدعاء ان شاء الله لحلب ولسوريا جميعا، مو بس احلى شباب، تصلوا بالسلامة. طبعا الفضل لرب العالمين، كأول رحلة لمكتب هيليا يعني كان اقبال كثير كبير، فحبينا بس نطلع بثلاث بولمانات مشان ما يصير شوية سوء تنظيم او كذا، لانه منا متهيئين لهالاقبال شفناه منكم. يعني كل الحب لكم، والله يطعم كل مشتهي يا رب. على الآه.